بيعمل حاجه كويسه، واعتقد ان الكابتن جمال غندور هيبادر بكده. تلعب على طول منقول اهو، جون عنده فرصه، جول جول. الحمد لله على السلامه يا مايوكا، ايمانويل مايوكا الزامبي، من لعبه حلوه حلوه حلوه. يا سلام عليك يا ايمن يا حفني. ايمن حفني اداله هديه والراجل قبل. شوف الباص، يا سلام يا معروف. لا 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 لا، اوعى تنسى معروف يوسف. شوف البدايه، ياه اداله هديه وجاي حاطط ومنشن وحاططها في المرمى عشان مانويل مايوكا الزامبي يفتتح اهدافه واهداف نادي الزمالك يا ساده في هذا اللقاء، وتصبح النتيجه 1-0. يبدا نادي الزمالك تاني. الاتحاد بدا يحاول يمسك كرة، بيقرب عاشور، يعدل عاشور، يعدل، جول جول. صاروخ عاشور الادهم يخبط في قدم مدافع ويخدع جنش عشان يتعادل عاشور الادهم. عاشور يحطها في الدقيقة 21 وتصبح النتيجة 1-1. اتثبت له المساحة، ضربت فعلا في حد اهو وداخل الشباك. عايزين نشوف بس خبطت في مين اهي. خدعت جنش طبعا لما عملت السويرف ده. شويت عاشور اول اهدافه السنه دي بقميص نادي الاتحاد السكندري، وتصبح النتيجه 1-1. ماتش هيحلى. كهربا، توفيق، معروف، حفني هربان، يوسع لنفسه ويمشي ويحطها، فرصه، جول جول جول. كهربا تاني بيقول لك انا موجود اهو. وكنت بتساءل بقول فين اهداف كهربا؟ قال الهدف الثاني وقال كلمته، وهو ده اللعيب الكبير دايما يا ساده، اللي يغيب ويظهر، لكن الظهور المؤثر والظهور القوي. ولما يبقى عندك ساحر اسمه ايمن حفني ما تحملش هم حاجه خالص. شوف الباصه، هديه، والراجل قال له متشكرين يا عم، متشكرين يا سيدي، بهدف تاني لنادي الزمالك. توقيت الهدف، ومن دقيقه بقول لكم يا ساده انه الزمالك لو نجح في التسجيل هيفرق معاه جدا انه يدخل اوض اللبس وهو متقدم، غير وموضوع تاني خالص غير متعادل. مع تحيات محمود عبد المنعم كهربا.